دركا خارج من عند الكوافير، يتلاقى مع واحد يبكي، قاصي راجل بشلاغمو يبكي. قال لي بويا مات، قال لي بويا مات يا امين، قال لي بويا مات. قال لي المشكل، قال لي رحت l'aéroport، قال لي واش يديروا؟ قال لي شا يدير هذاك مول l'aéroport تما؟ قال لك يواسي demanda le billet، قال له oui، قال له كاين un billet الغدوه ان شاء الله. قال له بصح، قال له ال billet قال له يدير 800 اورو، قال له غير l'aller 800 اورو. شوفوا ولاو يبزنزو même في الموت، الموت يا عباد الله ولا يبزنزو فيها. قال له 800 اورو تاع ال billet. قال له بصح، قال له تبغي محسب؟ قال له مش عارف، قال له est-ce que كاين محسب vraiment ولا ما كاش؟ قال له je vois، قال له نشوف لك لا كاين ولا ما كاش. معناتها اش يقول له؟ قال له زيدني 300 euros، c'est sûr دير ال billet تاعك. قال لي يبكي، قسما بالله غير يبكي، عباك لي هذا وين هذا وين، عباك راني هنا راني مغموم، نغميت. عقب لي كي بدا يحكي لي صاي ما نجمتش، قسما بالله غير غمني تاع الصح، ما نجمش نسمع. الله غالب، لازم نفرغ قلبي، لازم نهضر. عييت نصبر فيه، ما قدرتش كيفاش نصبر فيه. شنو نقول له؟ نقول له حسيت بيك، ما حسيتش بيه. الله غالب، ماشي نقدرش نحس بيه، parce que على غير هو اللي مات له باباه. ها هو يبكي دوك السيد، يبكي جاي داخل الدار، عباك راسو في الارض، راسو في الارض. قال لك يا ودي، قال لك شادي خلص البي تاعي. قال لي هذوك الدراهم كنت حنوسي نعشي بهم الناس، دوك الله غالب لازم يصرف، لازم يسلف منا، يسلف الرب العالي، يسلف باش يوكل في الموت تاع باباه. و savoir الحق على باباه ما لحقش على باباه. عباك حاجة واحدة نقولها لكم: حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. كي وليتوا الموت، الموت تاع ربي وليتوا تستشفوا فيها، وليتوا تتبزنزوا فيها، شنو نقول لكم؟ حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. parce que علاش؟ الهضرة هضرنا، ذبيح ذبحنا، la police جاو داونا. هذه خاطر شنو نقول لكم؟ نقول لكم غير محسوب نوكل عليكم ربي، ما تنساوش بلي ربي كاين، قسم بالله غير ربي كاين.